السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خياتي البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. كما راكم تشوفوا la vidéo تاع اليوم راح نخدم معكم motif يعني موديل شباب. انا خدمت ال motif هذا، قلت نحط لكم فيديو باش تدوا الموديل وتستفادوا معايا. كما راكم تشوفوا ال motif هذا يعني موديل شباب شباب، يعني وين نحطوه يجي، يعني نخدموا به المفرش تاع bébé ولا couvre-lit ولا حتى coussinette، راح يخرج لنا يعني تحفة. كما راكم تشوفوا موديل هايل، موديل شباب بزاف. كما كنتو تشوفوا الصوف اللي عندي راح نخدموا بها ال motif هذا، عندي في ال rose، عندي في الاخضر وفي الابيض، وعندي الكروشي اللي راح نخدموا به رقم 2.5، والمقص لازم ديما نسحقوه. قبل ما نبداو نقول لكم صلوا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. نبداو بسم الله على بركة الله. نبداو بالصوف هذه، نبداو كما قلت لكم ديما نبداو بالورده هي الاولى. خدموا ديما السلسلة، نخدموا هكذا زوج خطرات، من بعد نزير العين الاولى هكذا. هنا نخدم 7 عيون في السلسلة، عندي 2 3 4 5 6 7، 7 عيون في السلسلة. نعاود ندور ونغلق السلسلة، نزير هكذا. هنا نخدم 13 عين يعني من غرزة حشو داخل في السلسلة. هنا نبداو نخدمو الغرزة، عندي هنا وحدة كما قلت لكم نخدمو 13 عين يعني 13 غرزة لداخل في السلسلة. عندي هنا 2 3 4 هكذا كما كنتو تشوفوا. هنا خدمنا 13 غرزة. من بعد هنا ندخل لهنا ونغلق الغرزة. هنا ندير 3 عيون في السلسلة، نلوي الخيط، نعاود نولي ونخدم الأعمدة يعني في نفس يعني في نفس عين، في نفس العين تاع السلسلة باه نديرو الوريقة تاع الوردة. عندي هنا بالسلسلة وعندي عمود، يعني عندي 2 3 4 5، عندي هنا 6. هنا ندير عين وحدة في السلسلة، ندخل لهنا، ندخل في العين هذه هكذا، نزيد عين وحدة في السلسلة ونلوي الخيط، نزيد ندخل لهنا ونزيد ندير الوريقات تاع الوردة. عندي هنا 2 3، عندي هنا 4، قلت لكم عندي 4. من بعد نزيدو يعني عندنا 6، يعني 6 أعمدة في الورقة، الورقة تاع الوردة. هنا ندير عين وحدة في السلسلة ونعاود ندخل، نزيد عين وحدة في السلسلة هكذا، ندخل لهنا ونزيد ندير 6 أعمدة في الورقة تاع الوردة. يعني نخالفو، خطرة ندخلو في العين نديرو السلسلة، خطرة نديرو الورقة تاع الوردة حتى نلقى يعني 6 ورقات عندي هكذا. كما كنتو تشوفوا هنا كنت كملت الورقة تاع الوردة. هنا كما كنتو تشوفوا نعاود ندخل لهنا هكذا ونغلق في وسط الوريقات، ندور هكذا. هنا ندير السلسلة، عندنا 6 عيون في السلسلة، عندي هنا 1 2 3 4 5 6. ندخل لهنا، تحت يعني في وسط الوريقات، ونجبد الخيط، نغلق هكذا، نزيد 6 عيون في السلسلة، عندي 2 3 4 5 6. نزيد ندخل لهنا، ندخل في وسط الوريقات، ندخل لهنا هكذا ونجبد الخيط. هكذا ونزيد نكمل ديما 6 عيون في السلسلة، يعني 6 عيون في السلسلة حتى نلحق هنا تحت الوريقات الاولى. هكذا هنا بعد ما غلقت، يعني غلقنا السلسلة تحت الوريقات تاع يعني تاع الورده اللي كنا خدمناهم الاولى. هنا ندخل لهنا، ندخل في السلسلة، هنا ندير 2 عيون في السلسلة، نعاود نلوي الخيط وهنا ندير الاعمدة. عندي 2 بالسلسلة، عندي 3 4 5 6، عندي هنا 7. هنا ندير عين وحده في السلسلة وندخل لهنا، عفوا نديرو 2 عيون في السلسلة وندخل لهنا، ندخل هنا في وسط السلسلة، نجبد الخيط، نزيد 2 عيون، نعاود نولي لداخل في السلسلة ونزيد ندير الوريقه تاع الورده. عندي 3 4 5 6 7 هكذا كما كنتو تشوفوا. هنا ندير ديما 2 عيون في السلسلة وندخل لهنا، يعني ندخل في وسط السلسلة. ندخل لهنا ندير ديما 2 عيون، نعاود نولي وندير الاعمدة في الوريقه، يعني نخدم ديما نفس الخدمة هذه يعني تاع الوريقات هذو حتى نلحق هنا. هكذا كما كنتو تشوفوا هنا لحقت، هنا غلقت الوريقات هكذا، هكذا كما كنتو تشوفوا كيفاش لحق، يعني كيفاش خرجت لنا الورده. هنا نزيدو نديرو السلسلة، نزيدو نديرو السلسلة، هنا نديرو 7 عيون في السلسلة. عندي هنا 2 3 4 5 6 7. دخلت ديما هنا تحت الوريقات هكذا، نجبد الخيط، نزيد 7 عيون في السلسلة. عندي 2 3 4 5 6 7. ندخل لهنا عندي 1 2 3 4 5 6 7. ندخل ديما هنا يعني في وسط الوريقات وندير نجبد الخيط ونغلق السلسلة هكذا كما كنتو تشوفوا. هنا نكمل نغلق السلسلة حتى نلحق هنا هكذا كما كنتو تشوفوا. هكذا خدمت السلسلة يعني فوق الوريقات الاولى. ندخل لهنا ونديرو الاعمدة. هنا عندي 2 عيون في السلسلة، نعاود نولي ونديرو الاعمدة يعني في الوريقات تحت الوريقات هذو اللي خدمناهم الاولى. عندي 2 يعني 3 بالسلسلة، 4 5 6 7، عندي 8. ندير هنا 2 عيون في السلسلة وندخل لهنا، ندخل لهنا يعني في وسط السلسلة، نجبد الخيط هكذا ونزيد ندير 2 عيون في السلسلة، نلوي الخيط ونزيد ندير كما كنتو تشوفوا، ندير يعني نفس الاعمدة هذو وندور حتى يعني حتى نلحق هنا حتى نغلق الوريقات هكذا كما كنتو تشوفوا. الورده يعني كيفاش خرجت لنا. هنا كملت، هنا عقدت الخيط ونحيته، يعني دخلت ديما في وسط، بعد ما نعملو سلسلة نغلقو في وسط الوريقات ونعقدو الخيط ونحوه. هنا واش نجيب الصوف الخضراء هذه، ندخل لهنا، يعني وين عقدت الخيط ندخل لهنا نجبد الخيط. هكذا نعقد الخيط. ندخل لهنا نعاود نولي ندير الأعمدة. عندي هنا السلسلة 3 عيون، نعاود نولي ندير عمود، ندير هنا 3 عيون في السلسلة، نعاود نولي ندير عمود. هنا عندي 4 عيون في السلسلة، عندي 2 3 4. ندخل لهنا فوق الورقة، نزيد 4 عيون في السلسلة، عندي 1 2 3 4. نلوي الخيط وندخل لهنا، يعني في وسط الوريقات نزيد ندير 4 عيون في السلسلة، 3 4. ندخل لهنا هكذا، هكذا كما كنتو تشوفوا. هنا ندير 4 عيون فوق الورقة، عندي 3 عيون، عفوا نديرو 4 أعمدة. نعاود نولي نديرو 4 أعمدة والسلسلة بيناتهم هكذا. نزيد هنا 4 عيون في السلسلة، 2 3 4. ندخل لهنا نزيد هنا ديما 4 عيون في السلسلة، ندخل لهنا هكذا كما كنتو تشوفوا هكذا. نزيد ندير 4 عيون في السلسلة، ندخل لهنا ندير 4 أعمدة في الغرزة. 1 2 3 4. نعاود نولي ونزيد 2 أعمدة، عفوا نديرو 3، غلطت هنا عفوا، نزيد ندير 3 في السلسلة، 3 عيون في السلسلة، نعاود نولي وندير 2 أعمدة. هنا ديما 4 عيون في السلسلة، ندخل هنا هكذا هكذا كما كنتو تشوفوا هكذا هكذا. هنا ندخل فوق الورقة وندير 4 أعمدة والسلسلة بيناتهم، 2 3. نعاود نولي ونزيد 2 أعمدة. هنا ديما 4 عيون في السلسلة، ندخل لهنا ندير عمود، نزيد 4 عيون في السلسلة، ندخل لهنا نزيد 4 عيون في السلسلة. هنا نغلق، يعني نغلق هنا بيناتهم هكذا ونحو الخيط هكذا كما كنتو تشوفوا هكذا. هنا نحي الخيط نعقدوه هكذا. دوك هنا نخدمو نجيبو الخيط الابيض ونغلقو كامل، ندورو كامل 2 خطرات. هنا نجيبو الخيط الصف على الابيض، ندخلو هنا هكذا، نجبد الخيط ديما نعقدوه. يعني كما قلت لكم ال motif هذا موديل شباب وين نحطوه يجي، يعني تقدروا تخدموا به حتى يعني les gilets راح يخرج لكم يعني موديل شباب. هكذا ندير هنا ثلاثة أعمدة، يعني هنا عندي زوج بالسلسلة، ندير هنا 3 عيون بالسلسلة، نعاود نولي ونزيد 3 أعمدة. هذا نول الخيط وندخل لهنا، ندخل لهنا، هنا ندير 3 أعمدة. عندي هنا عفوا نديرو 4 أعمدة، نديرو 4 أعمدة في السلسلة هذه، نزيد نعاود ندخل لهنا وندير 4 أعمدة. هكذا نزيد ندخل لهنا وندير 4 أعمدة. هكذا هنا ندخل لهنا، يعني ديما في الزاوية هذه نديرو 6 أعمدة وسلسلة بيناتهم. عندي 3، نزيد ندير 3 عيون السلسلة، نعاود نولي ونزيد 3 أعمدة. نلوي الخيط وندخل لهنا، نزيد ندير 4 أعمدة. يعني في الزاوية دايما عندنا 6 أعمدة والسلسلة بيناتهم، من بعد نكملو ديما 4 4 4 حتى نكملو نغلقو ال motif. هنا نكمل نفس الخدمة هكذا كما راكم تشوفوا كيفاش خرج لنا ال motif. هنا لحقت هنا نغلق هكذا، نزيد ندخل لهنا، ندير هنا 3 عيون في السلسلة، نوي الخيط ونزيد طريق وحدة يعني كيما هذه. عندي هنا 3 أعمدة، 3 عيون ديما في السلسلة، نعاود نولي ونزيد 3 أعمدة. نزيد يعني ندخل هنا ونكمل يعني نفس الخدمة الطريقة الثانية تاع بالخيط الأبيض هذا، ونكونو كملنا الموتيف كما كنتو تشوفوا. هكذا كما كنتو تشوفوا كيفاش خرج لنا ال motif. هكذا كما كنتو تشوفوا هنا كنت كملت يعني كملت الأعمدة، يعني كملنا الغرزة حتى لحقت هنا للطرف. هنا نغلق الغرزة هكذا، نحي الخيط. نعقد الخيط مليح هكذا كما قلت لكم، يعني موديل تحفة، يعني خرج موديل شباب بزاف. هكذا هنا نحو الخيط هذا اللي كنت يعني خدمت عقدته، نحوه، دخلنا ديما تحت الغرزة ونحوه هكذا كما كنتو تشوفوا. يعني خرج لنا يعني motif تحفة كما قلت لكم، يعني واش تخدموا به راح يخرج لكم موديل شباب، تقدروا تخدموا به حتى فيستا ولا كوسانات ولا يعني واش نخدموا به راح يخرج لنا حاجة شابه. ونقول لكم ان شاء الله يكون عجبكم الموديل هذا، ما تنساوش الاشتراك في القناة، تعملوا j'aime للفيديو، وان شاء الله ديما نبقى معكم وديما نجيب لكم جديد، ونقول لكم في امان الله.